صبحكم الله بالخير حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ جمعتكم مباركة إن شاء الله يا ربي. يتقبل الله منكم الطاعات ويتقبل صالح الأعمال، آمين يا رب العالمين. حبايبي، حبيت أصور لكم فلوق خفيف. هذا يوم الجمعة. الريوق طبعا أكيد خفيف، راح أكل بسكوتات 2 وأشرب شاي. تمام. الجماعة راحوا يجيبون لنا سمك، فعازمة بيت حماية وعازمة بيت أهل زوجي، فقلنا نلتم شوية. بصراحة أنا كلش أحب اللمة، فحنسوي غدا. حنسوي سمك وحنسوي تمن. التمن مالت السمك راح أطبخه وياكم، بس السمك هم اللي راح يشونه، أنا مالي دخل بالشوي إذا على الفحم. بعد شنو يعني نسوي تحضيرات وكذا، خليكم وياي. هنا أنا حبايبي بلشت بالحلو. الحلو راح أسوي كريم كراميل بال بال بالموز والجلي، يعني شبيه الترايفل بس بدون كاسترد. حنسوي بالكريم كراميل. الكريم كراميل حطيت لكل ظرف حطيت له كوبين مي، بس الكوبين ما مليانة. تمام. وما أعرف إذا كان مبين أو لا بالفيديو. خليت الكل يعني باكيت كوبين مي بس ما مليانة، وخاشوقتين حليب. ما خليت سكر نهائيا لأن هو الكريم كراميل أصلا مسكر. وخليت ملعقتين نشا. تمام. وخلطتهم على الطباخ لحد ما يثخن أو أبدي أوزعهم. تمام. قبل لا أوزعهم خليت بقاع الكاسات مالت الترايفل، خليت كيك. عندي كيك جاهز، فتحته وقسمته ورتبت الوضعية يعني. ووراها بديت أخلي الطبقات مالت الترايفل. راح أعوفكم ويا الفيديو، أتمنى يا ربي تستفادون من عنده. هنا أنا حبايبي بلشت أوزع الترايفل. شوفوا هنا أنا بنات نسيت أخلي الكيك. ليش قلت لكم بالبداية؟ شرحت لكم نسيت أخلي الكيك، فقمت رجعت الترايفل بالجديد بالجدر، ويعني رجعت الكريم كراميل بالجدر، وغسلت الكاسات ورجعت حطيت الكيك، ورجعت الجدر على النار حتى يدفى لأن برد زين، ورجعت صفطتهن مثل ما قلت لكم، رتبت الطبقات. تمام. هنا أنا حبيباتي بلشنا نسوي الجلي. ضفت مي مغلي مقدار قلاص أو كوب يعني، وبلشت أخلط بيه لحتى أذوب الجلي. وبعدها أبدي أزيره على الكاسات اللي سويتها. هنا أنا راح أبلش بالكيكة. تمام. الكيكة حبايبي استخدمت لها 3 بيضات، وكوبين ونص طحين، كوب زيت، كوب سكر، ظرفين بيكنج باودر، ظرفين فانيليا، ونكهة مال برتقال. وبديت أخلط مثل كل مرة يعني، وملعقة واحدة نشا، وأخلطها مثل كل مرة. بالبداية أبلش أخلط المواد السائلة، البيض والنكهة والزيت وشنو بعد والشكر، ووراها أضيف المواد الجافة. أوكي، خليكم ويا الفيديو حتى تستفادون من عنده. أنا اليوم بما أنه جمعة قلنا نلتم،
فبصراحة من قعدت ببيتي لحد الآن أني يعني أهل زوجي يعني يجون يمي، مو ما يجون، بس يعني بصراحة ما سويت لهم عزيمة على مود يجون على غدا أو شي، ولو هما ما يراد لهم عزيمة يعني البيت بيتهم، بس يعني المفروض نعزمهم على البيت الجديد. المهم فسوينا العزيمة اليوم، كنا عاجبنا ناكل سمك، فتعرفون السمك يحب اللمة مثل الدولمة، وجمعة وقاعدين ما عندهم دوام، فاستغليناها فرصة. والله قعدنا بالحديقة، ماكو هيجي، كانت قاعدة حلوة، وغيرنا جو، سولفنا وأكلنا، وحلوة كانت القعدة. الحمد لله، يا رب يديمها علينا، ويا ربي يخليهم ويعطيهم الصحة والعافية، ويعيشون ويجون علي إن شاء الله بإذن الله. المهم نرجع للفيديو مالتنا. هنا أنا مثل ما قلت لكم هذه السوائل، راح أبدي بالمواد الجافة. أوكي، أنا آخر شي أضيف الزيت، وهسه أبدي أضيف المواد الجافة وأخلطهم خلطة خفيفة، مو على السريع، على الخفيف. وبعدها أدهن القالب بالراشي. بنات ينطيها ريحة كلش طيبة للكيكة بالشوي الراشي، وأيضا ما يخليها تلتصق بالقالب نهائيا. تمام. ودائما لا تنسون لازم تنخلون الطحين لحتى تدخلون أكبر قدر ممكن من الهواء للكيكة. هنا أنا ضفت البيكنج باودر. بعد شنو يعني، هي هالكيكة اللي دا نسويها، يعني الكيكة الشاي أو الكيكة اليومية مثل ما يقولون، سهلة وبسيطة والكل يقدر يسويها، وحلوة بالجمعات. يعني واحد ورا الغداء يسوي كوب شاي ويا قطعة الكيك، يعني حلوة طيبة. أو واحدة عصرونية، احنا دائما العراقيين نسميها عصرونية. فسويت الكيكة. أنا قلت بالبداية أبلش بالحلا وأحطها، ووراها يلا أبلش بالتمن. التمن سويت نوعين، وحضرت بعد الحبشكلات، بعد الزلايط والطرشي والماي، يعني هاي الأشياءات حلوة. إنه أنتي تبلشين شغلش بالسرعة يعني، وخصوصا يعني إذا كان عندش خطار، حاولي إنه تقعدين من وقت، تحضرين أمورك من وقت. رغم إنه إحنا والله يعني ما كنا مقررين، الصبح قررنا إنه نجيب السمك ونعزمهم على الغداء، يعني صارت مثل ما يقول صدفة. فحاولي أنتي من يكون عندش خطار إنه تحضرين، دائما يكون تحضير مسبق. يعني أنا اليوم قعدت الصبح، قررنا، ما تريقت لحتى آكل بصراحة، لأن إذا أتريق أني لازم أتأخر بالغداء. وهيك إحنا يعني تغدينا تقريبا ساعة، 5 وشوية. فحضري بالبداية، بلشي بالحلويات، ورا الحلويات بلشي حضري الفواكه، ورا الفواكه بلشي حضري الطرشي على الزلايط على هالأشياءات، وراها بلشي بالطبخ لحتى يكون كل شي سهل عليك مثل ما أنا سويت اليوم بالفيديو. ونصيحة أي شي توسخ إيدك بيه، يعني مثلا وسختي ماعون اغسلي، وسختي خاشوقة اغسليها، يعني لا تخلين المواعين والشغلات الطبخ تتكوم عليك، لحتى انتي أول بأول انتي ترتاحين. تمام. هنا أنا بعد ما كملنا خلط الكيكة راح نديرها بالقالب. طبعا الفرن أني عالقته على درجة 180 درجة من قبل لا أبلش أخبط بالكيكة. أوكي. على فكرة عندي عجانة يعني كبيرة كلش، بس بصراحة يعني أستسهل هذه المحضرة مع الطعام، كلش أستسهلها، فنبلش بيها. هنا راح أدق دقتين 3 لحتى تطلع الفقاعات البي، وراح أرش على الوجه مبروش، تعطيها ريحة طيبة وطعم طيب. ما أكثر، بس أرش رشة بسيطة، لا أكثر ولا أقل. وأخليها بالفرن، أخليها 45 دقيقة
تمام. ما افتح الفرن نهائيا ورا 45 دقيقة. يلا افتحها. هنا دا اشوفكم الترايفل بعد ما تماسك راح احطه بالثلاجة. قلت خل اخذ لكم لقطة قبل لا احطه بالثلاجة. باع شكله يجنن وطعمه طلع روعة، صدق روعة. هنا دا ابلش اسوي الغداء. التمن راح اسوي تمن اصفر بالكشمش، واسوي تمن احمر. هذه الشعرية بالبداية قليتها، وورا ما اخذت لون ضفت لها مي. ورا ما ضفت لها مي مجرد بس نشف ميها بسيط ضفت لها البهارات. البهارات اللي ضفتها بهارات كبسة ونومي بصرة وبصل وثوم، وضفت لها ماجية مكعب ماجي. تمام. وخلطتهم وعفتها تتهدر. هنا التمن نفس البهارات ضفت لها. اوكي. وراح اضيف له المي، واول ما ينشف المي اخليه على التهدير. ورا ما يتهدر بربع ساعة اضيف عليه الشعرية اللي سويتها او الحشوة اللي سويتها. وخليت بالحشوة كشمش. وراها ابدي اخلطهم سوية واعوفهم يتهدرون. ابلش بيمن؟ ابلش بالتمن الاحمر. تمام. سمك معروف عليه يا التمن الاصفر ابو الكشمش يا التمن الاحمر. والشعرية حطيت وياها بوتيتا فينجر. هنا أنا راح ابلش اسوي التمن الاحمر. راح اهرس الطماطة بالخلاط بهذا الشكل، لان اني بالبداية لازم احمس المعجون واحمس الطماطة لحتى تطلع ريحتها ونكهتها كلش طيبة. تمام. هنا راح اخلط الطماطة وارجع اخليها ويا اني حاطة المعجون بالبداية. احمست المعجون وراها يعني بس ياخذ حمسة بسيطة. يلا اضيف باعوا هنا قلت لكم حمست المعجون وراها. يلا اضيف. شوفوا بنات ايش قد حطيت دهن، وهم بعد يريد دهن. يعني من صبيته حسيته انه ناشف ويحتاج لدهن. عرفتوا؟ ما اعرف ليش التمن الاحمر بشكل مو طبيعي يحب الدهن. ولا هو مو دهن، انا استخدم زيت العافية. هنا أنا جبت الطماطة اللي هرستها وراح اخليها تتسبك ويا المعجون. وخليت لهم مكعبين ماجي وملعقة كوب ملح. عفتهم يتسبكون سوية. وراها شفت الجدر صغير حولتها بجدر اكبر على فكرة يعني. التمن تمن بسمتي غسلته ونقعته، وخليت له شوية تمن عنبر لحتى ما اعرف يصير شوية لين التمن يصير كلش طيب. هنا أنا دا اشوفكم حضرت الطرشي وحضرت الزلايط والعنبة. نعم. ولهنا أنا حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى يا رب الفيديو يكون حلو وعجبكم واستفاديتوا من عندي. لا تنسوني حبايبي باللايك والاشتراك وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد أني أنزله. وكالعادة أحبكم كوما كوما. انتظروني بالفيديو القادم ومع السلامة.